السلام عليكم، مرحبا بكم في بي تي بي فابور. اليوم غادي نشوفو في لا فورماسيون ديال البلانيفيكاسيون. بالنسبه لهاد لا فورماسيون اللي خاصه بالناس ديال لا دوزيام اني جيني سيفيل مع كروزوفر مع كونديكتور، فمن ضمن الاساسيات ديال البلانيفيكاسيون هو لو طون. يعني خصنا نعرفو نجيريو لو طون في لو شونتيي. فلو طون عنده واحد العلاقه بالمده اللي هي لا دوري، وبالنسبه لهاد لا دوري هادي كيف ما كتشوفوا هنايا اللي هي دي او، كنرمزو لها بالدي او. الاخر كتكون هي بلو جور. شنو كتساوي؟ كتساوي لا كونتيتي، وبالنسبه لا كونتيتي يعني هي عندها ممكن تكون بالمتر كوب ولا المتر كاري ولا المتر لينيير. واخا يعني الكونتيتي ممكن تكون متر كوب ولا متر كاري ولا متر لينيير. مضروبه فاش؟ مضروبه في تي اونيتير. فشنو هو تي اونيتير؟ تي اونيتير يعني هي المده اللي كيستغرق لك 1 متر كوب ولا 1 متر كاري ولا 1 متر لينيير. يعني نقولوا كل واحد متر كوب كيستغرق لك ساعتين. واخا يعني هاد تي اونيتير هادي غالبا كتكون بلور على المتر كوب ولا المتر كاري ولا المتر لينيير. واخا يعني هادي هي تي اونيتير. عندك ليفيكتيف. بالنسبه ليفيكتيف هما الخدامه، الناس اللي غادي يخدموا على هاد لاطاش هادوك هما ليفيكتيف. اونضروبه في التيليغار. بالنسبه لهاد تي ال هذا يعني هو بالنسبه للقانون ديال البي تي بي نورمالمون كيخدموا 8 سوايع في النهار. واخا ممكن يفوتوا 8 سوايع مي غادي تخلصوا عليهم واحد الخلاص اللي هو في شكل، ولكن المهم غالبا 8 سوايع في النهار هو اللي كيخدموا هاد الناس. يعني دونك انت الا عطاوك هاد تي ال كيساوي شي عدد ديال الساعات خدم به، ما عطاوهلكش كدير 8 سوايع. واخا يعني هادي هي الغولاسيون اللي عندنا بالنسبه لا دوري باش كنجبدو لا دوري ديال كل طاش. بالنسبه لهاد تي اونيتير اللي هو واحد على ار، فبالنسبه لهاد ار هادي هي الروندمون. فاش نقولوا لو روندمون هو المردود، يعني كل معلم ولا كل خدام ولا كل افيكتيف شحال كيرد لك في المتر كوب. يعني هو لو روندمون مع التي اونيتير بحال قول المقلوب ديالها، بحال التي اونيتير كنقولوا كل متر كوب شحال كيستغلك ديال الوقت. واخا وبالنسبه لو روندمون اللي عنده واحد ليفيكتيف يعني كل ساعه شحال ممكن انك تخدم فيها من متر كوب. كيف ما قلنا لو روندمون هو المقلوب ديال تي اونيتير، يعني هو واحد على تي اونيتير. بالنسبه لهاد تي اونيتير اللي تيكون سميتو الوحده ديالو هو لور على المتر كوب ولا المتر كاري ولا لا. اما بالنسبه لو روندمون هو العكس، يعني كل متر كوب يعني المتر كوب ولا المتر كاري ولا المتر لينيير على سوايع. واخا وعاوتاني عندك لو كريدي دو مان دوفر اللي هو سي اش ام او. فبالنسبه لهاد سي اش ام او هذا هو العدد ديال الساعات. واخا يعني شي خطرات شي كيهضر لك على شي طاش، ولكن تيقول لك يعني كيعطيك شي كوفيسيون اللي هو بالساعه، يعني انت خصك تخلصها بالساعه. واخا يعني دونك تما خصك تعرف سي اش ام او اللي هو العدد ديال الساعات، اللي هو الكونتيتي مضروبه في تي اونيتير كيف ما كتشوفوا تما. يعني هو سميتو الوحده ديالو هي لور. فديما في لي كونطرول اللي في لي فان موديل ولا في لي فان فورماسيون ديما باش تبدا هذاك ليكزارسيس ديالك تيقول لك جبد لينا دي او، يعني جبد لينا لا دوري ولا جبد لينا شي معطى من دوك المعطيات، يعني كيخبي لك شي حاجه. كيف ما كتشوفوا عندنا هنا في الطابلو عندنا هادو لي طاش ا بي سي دي او اف، يعني ممكن البيتون بروبروتي البيتون ارمي الاخر الفاسوناج. المهم هادو سو سون دي زارتيكل. عندك الكونتيتي كيف ما كتشوفوا هنا الكونتيتي تعطاتنا بالمتر كوب. عندك ليفيكتيف عطاونا 3 ديال ليفيكتيف هاد لاطاش. عطاوك تي اونيتير يعني 2 سوايع في كل متر كوب. عطاك لو روندمون اللي قلنا هو المقلوب ديال هذا، يعني هادي 2 سوايع اور على المتر كوب، يعني دونك لو روندمون هي 1 على 2 متر كوب على لور. واخا ولكن ما عطاناش لا دوري، لا دوري ما عطاهالناش. وعطانا سي اش ام او اللي هو 20 ساعه. بالنسبه لهاد 20 ساعه كيفاش نلقاها؟ قلنا هي لا كونتيتي في تي اونيتير، يعني لا كونتيتي هي 10 ياك
تي اونيتير هو جوج، يعني 10 في جوج هي 20. المتر كوب مع المتر كوب غادي يمشيو وغادي يبقاو لك السوايع، ما عندناش مشكل. دابا هنا شنو قال لك تقلب؟ قال لك ازيدي تقلب على دي او اللي هي لا دوري. بالنسبه لا دوري كيف ما كتشوف هنا شنو هي العلاقه اللي عندك؟ هي لا كونتيتي مضروبه في تي اونيتير مقسومه على ليفيكتيف على تي ال اللي هو ما تعطيناش هنا، دونك غادي ناخذو 8 السوايع. فدابا انت شحال عندك في لا كونتيتي؟ عندك 10 متر كوب، 10 متر كوب مضروبه في تي اونيتير اللي هي شحال؟ جوج اور على المتر كوب. يعني انت عندك 10 متر كوب في جوج اور على المتر كوب مقسومه على ليفيكتيف اللي هما شحال؟ 3 هو ديك بالاحمر مضروبه في 8 اللي هي تي ال. واخا بالنسبه هاد 8 هادي اللي هي 8 زور بار جور. فشنو عندك هنايا؟ فعندك المتر كوب غادي يمشي لك مع المتر كوب، مزيان. عندك لور غادي تمشي لك مع لور، وغادي تحسب 10 في جوج في 3 في 8 ياك شحال كتعطيك؟ 0.83. الا لقيتي شي عدد ب 0.5 ياك الفوق يعني كدير 1، لقيتي 0.5 لتحت كدير بحال مثال. بلاتي نديرو حنا لقينا جوج ونص، بحال دابا جوج ونص هادي غادي نديروها 3 جوج. بحال نقولو لقيتي 2.3 هنا عاوتاني لا كدير 2 جوج. واخا يعني الا لقيتيها فايته 5 يعني 2.5 الفوق كدير 3، لقيتيها صغار كدير العدد اللي لتحت كتمينوري، يعني لا من لهنا لهنا كتماجوري ومن لهنا لهنا كتمينوري. بحال دابا هنا لقينا 0.83 دونك غادي نماجوريو وغادي نديرو 1 جور. بالنسبه لو جور هو اللي يبقى لك هنا غادي ديرو هنايا. عاوتاني هنا عندك في هاد لارتيكل اللي هو بي اللي عطاك فواحد لا كونتيتي ديالو 80 متر كاري، عطاك واحد ليفيكتيف ديال 4 الناس، عطاك واحد تي اونيتير ديال 1 اور 11 يعني ساعه ونص على 1 متر كاري، يعني كل 1 متر كاري عنده ساعه ونص. واخا بالنسبه للروندمون ديال داك الخدام ولا داك الستيل اللي يخدم عليه، يعني هو عاوتاني بحال هادي يقول هادي يضرب 1 على 1.5 متر في كل ساعه، مفهوم؟ هنا عطاوك لا دوري عطاوك 4 ايام، ما شنو قالك تقلب؟ قالك جبد لينا سيدي سي اش ام او. يعني انت هاد لاطاج هادي ما بغاكش سيدي تقول ليه نتايا شحال فيها من نهار، بغاك تقول ليه شحال فيها من ساعه. واخا دونك باش غتخدم بالسي اش ام او اللي هي لا كونتيتي تي اونيتير. شنو هي لا كونتيتي هنا؟ هي 80. وشنو هو تي اونيتير؟ هي 1.5. دونك غادي تجي 80 متر كوب مضروبه في تي اونيتير اللي هي 1.5 اور بار متر كوب، غادي يمشي لك المتر كوب مع او دير متر كاري مع المتر كاري غتبقى لك 120 اور. اوكي بالنسبه للسي شنو عطاك فيها؟ عطاك فيها 20 متر كوب بالنسبه لا كونتيتي. بالنسبه ليفيكتيف هنا مجهول، وعندك التي اونيتير 1.6، عندك الروندمون 1 على 1.6، لا دوري 2 جور، والسي اش ام او 32 ساعه. دونك نتايا رد معايا البال هنا. دابا ليفيكتيف فين راهم؟ هادو هما ليفيكتيف. الا بغيتي نتايا ليفيكتيف تقلب عليهم دونك عمليه ثلاثيه بحال هادي تجيب هادي لهنا والدو هادي تردها لهنا. واخا يعني هداك الشيء ديال الماط ماشي شي حاجه. دونك ليفيكتيف شنو غادي يساويولك؟ الكونتيتي مضروبه في تي اونيتير على دي او اللي غادي تكون بالجور مضروبه في تي ال 20 متر كوب. 20 متر كوب مضروبه في 1.6 اور على المتر كوب اللي هي تي اونيتير. لا دوري فيها 2 جور مضروبه في 8 اور بار جور، يعني هنا شنو غادي يمشي لك؟ رد معايا البال. ليفيكتيف الوحده بدون وحده وعقل، يعني عندك 20 متر كوب هادي مع هادي غادي تمشي، عندك لي جور مع لي جور غادي يمشيو، وعندك هاد اللور اللي الفوق مع هاد اللور اللي لتحت غادي تمشي. يعني فاش غتحسب غادي تلقى جوج. نتمنى يكون مفهوم. دابا بالنسبه لاطاج دي ما عطاكش شنو، يعني ما عطاكش هنا لا كونتيتي، عطاك ليفيكتيف و تي او والروندمون دو او سي اش ام او. بالنسبه لهاد لا كونتيتي اللي هي هادي شنو خصك باش تجبدها؟ يعني بحال هاد تي او هادي تردها لهنا، وليفيكتيف مع تي او ضربهم في لا دوري. يعني شنو درنا هنايا؟ يعني الكونتيتي كتساوي دي او في لافيكتيف تي ال مقسومه على تي او، يعني 3 في 2 في 8 على 1 اللي كتساوي 48 متر.
دابا هنا عاوتاني شنو ما عطاكش فهاد لاطاش او، ما عطاناش الروندمون. وشنو كيساوي الروندمون؟ كيساوي 1 على تي اونيتير، يعني 1 على تي اونيتير اللي هو 0.9 او بار متر كاري. يعني الا جيتي دير 1 على 0.9 تعطيك 1.1 متر كاري على لور، كيف ما كنقولوا هو المقلوب ديالها. هنا عاوتاني شنو ما عطاكش؟ ما عطاكش تي اونيتير، يعني التي اونيتير هي اللي ما تعطاتش. دابا التي اونيتير هادي عندك عليه 3 طرق باش تجبدها. اما حيت هنا راه عطاك الروندمون غادي دير تي اونيتير كتساوي 1 على الروندمون، ولا غادي دير تي اونيتير كتساوي سي اش ام او لا كونتيتي، هي اللي درت انا هنايا 50 اور على الكونتيتي اللي هي 100 اللي غادي تساوي 0.5 اور بار متر كاري، ولا غادي تجبدها من هاد العلاقه هادي. يعني تي اونيتير شنو كتساوي دي او على الكونتيتي مضروبه في ليفيكتيف مضروبه في تي ال، وغادي تلقاها. فكيف ما كتشوفوا الفيديو الاول حتى لهنا غادي يسالي. بالنسبه للفيديو الثاني غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش كيترتبوا لي طاش، واخا ومن بعد غادي ندوزو لشي حاجه وحده اخرى.